Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikhwan, j'espère que vous allez bien. في هاد الفيديو ان شاء الله غتكون كمالة ديال لي فيديو اللي كنا درنا البارح على لي كريتير دو بريسيليكسيون ديال ماستر اف اس جي اس مراكش. Aujourd'hui غادي نحاول انني نوضح كيلكو شوز كونسيرنون لانسكريبسيون، حيت كاينين كيلكو بيرسون اللي فريمون وحلو في لانسكريبسيون، سوا هما ما عارفينش كيفاش يديروا لانسكريبسيون ديالهم ولا كومون سا مارش لانسكريبسيون، ولا لقاو ان بروبليم او نيفو ديال البلاتفورم. دونك البلاتفورم فيها بزاف ديال المشاكل، فيها شي معيقات اللي كيخليو لا بلوبار انه كيكون كاع بالناقص انه يتسجل في هذا سميتو في هاد الماستر، ولا كتكون شي لعبات اللي ما كيردوش لهم البال. دونك هنايا في هاد البلاتفورم نحاول ان شاء الله في هاد الفيديو نحاول انني نخدم على هادوك لي شوز باش تبان لكم الصوره اوضح. قبل ما هادشي في الفيديو ديال البارح نسيت واحد القضيه كنت قلت لكم بانني غنشرحها ما شرحتهاش، هو هاد الفراز ديال لي كانديدا بريسيليكسيوني seront convoqués à passer un entretien avec l'équipe pédagogique ou des masters choisis. Ça marche. دونك شنو هي البلان هنايا؟ هو هاد العام عندكم 3 ديال لي شوا بارابور العام اللي فات كانوا 2 شوا. دونك هاد العام كاينين 3 ديال لي شوا اللي كاين او نيفو ديال الماستر. دونك تختار 3 ديال لي ماستر. لو بروبليم كي سو بوز بور لا بلوبار دي ستوديون كيقول لك اودي انايا واش لي شوا ديالي الترتيب ديال لي شوا واش كيلعب واحد الدور او نيفو ديال البري سيليكسيون؟ لا، شكون واضحين. لا بري سيليكسيون لو شوا ديالك ما كيلعبش واحد الدور اللي هو مهم. باغ كونطخ او نيفو ديال لوغال كيلعب دور مهم. غنشرح لكم علاش. في لا بريسيليكسيون كدير سيبارابل، يعني كل واحد على حساب البريسيليكسيون ديالو، يعني لومبلاسمون ديال لو شوا ديالك، يعني كيلكو سوا لومبلاسمون ديال لو شوا ديالك ما كيأثرش لك على البريسيليكسيون ديالك، سوا تكون داير في الاول الثاني الثالث. دونك راه كتبريسيليكسيون الا كانوا عندك لي كريتير اللي هما كيقلبوا عليهم في هذاك لو ماستر. صا مارش. فين كتخلق لك مشكل هاد لومبلاسمون ديال لو شوا ديالك في اللغه. دونك مثلا الا اختاريت انا مثلا باغ اكزومبل اختاريت مثلا درت استراتيجي ماناجمنت دي ريسورس هيومان، درتها في بروميير شوا. جيت وانا ندير مثلا في دوزيام شوا فينانسي بانك، وفي التروازيام شوا درت مثلا ايكونومي د لينيرجي د لا فينانس. صا مارش. تسيليكسيونيت فيهم بريسك كاملين، دوزت لي كري ومثلا دزت فيهم كاملين. صا مارش. ولا نقولوا مثلا ناخذوا كاع اللي ساهله، دزت فاش دوز لي كري ديالهم بجوج، نجحت في اش في ايكونومي د لينيرجي د لا فينانس، ساشون كو انا ايكونومي د لينيرجي د لا فينانس درتها في تروازيام شو. دونك ملي غادي نجي قدام الجوري غادي يحاول ما امكن انه يتيستي كاع المعارف ديالي المكتسبات، وغادي اغلب الاحيان غادي يشدني من البلاصه اللي من نقطه الضعف. اشنا هي نقطه الضعف؟ هو انني درت كوم تروازيام شوا ايكونومي د لينيرجي د لا فينانس. اشنو كتعني ليه؟ هو انك درتيها في تروازيام شوا، يعني بحال كتقول هادي غير ورقه حطيتها، ربحات هو هذاك ما ربحاتش هو هذاك. يعني انا من الاخر شوي با انتريسي بهذا لو ماستر، غير الله اعلم درتها. هذا هو التفسير المنطقي اللي كيفسرها الاستاذ. يعني ما يمكنش لك تحيدها لي من دماغ هكا تيقول لك، واخا تقول لي لا وكذا وانا اختاريت وهادو كلهم عندي، تيقول لك لا ما يمكنش. دونك ملي تكونوا تديروا لو شوا ديالكم عافاكم هرطوا البال، رتبوا داكشي على حساب اللي بغيتوه. صاماش. ومن بعد راه غادي نحاولوا نلقاو شي حل لهذيك اللقطه تاع انك حاطها في الثالثه ولا في الثالثه، نلقاو لها حل. هو فريمون كاينين دي بروفيل اللي ما كيعيقوش فيها، وكاين لي بروفيل اللي فاتا تا شفت فيها راه ما غاديش يطلقك منها وغادي يقول لك لا وانا راه ما غاديش نقبلك. صامارش. دونك هذه كتلعب بزاف كيف ما قلت لكم او نيفو ديال اللغه، وكيف ما قلت لكم راه الماستر اللي تختاريتي فيه الله يجعلك ما تختار فيهم بثلاثه، هذيك الساعه كيبقى لك لو شوا. شي تنجح فيهم بثلاثه في لغه ويعيطوا لك بثلاثه باش انك تانتيغري معاهم، راه فوزافي لو شوا انك تختار واحد في هذوك لي ماستر. هاد القضيه راه ما كاينش ديك اللعبه تاع لا بروميير شوا تيلا في الدوزيام شوا. سي بون. دونك اون باس. اليوم غادي نحاول كي قلت لكم اننا نديروا واحد لانسكريبسيون او نيفو ديال سميتو ديال البلاتفورم. انا ناخذ المعلومات ديال واحد الكوليك، غادي نحاول انني نسجل بهم. صاماش. هو اصلا بغيت يسجل لقى واحد البروبليم، نحاول انني نتسجل ونشوف على الله ما لقاش هذا البروبليم ويخدم ليا كل شيء ويمشي كل شيء. صاماش. دونك كيف ما قلت لكم القضيه راه غتكون سهله. عندهم معلومات حاولوا انكم تقراوهم. دونك هنايا formulaire de préinscription en ligne dans une filière master spécialisée au titre de l'année universitaire 2019-2020.
كاين واحد graphique لتحت graphique ci-dessous vous permet de choisir votre cursus que vous conduira au formulaire adéquat de préinscription. رطوا البال راه فين ما كليكيتي راه ماشي بحال بحال، يعني الا كليكيت مثلا هنا في هذه الاولى الفورمولير اللي غيخرج لي ماشي هو ديال الثانيه، ماشي هو ديال الثالثه، ماشي هو ديال الرابعه. chaque formulaire a les spécifications ديالو. donc il faut bien choisir le parcours ولا le graphique اللي انا غادي نخدم عليه. ça marche. donc مثلا هاد ليتيديون هادي دونك سي بنهضروا دونك هي راه نختاروا لها باك نمشيو نديرو فاليدي ملي كنختاروا الباركور ديالنا. ابخي كطلع لنا هاد الباج هادي، هاد الباج هي اللي فيها دي زانفورماسيون كونسيرنون هذاك ليتيديون. سا مارش يعني غادي يعطي كاع المعلومات الخاصين بك. il faut faire attention هاد لاباج هادي elle est irrectifiable, c'est-à-dire ما غاديش تعاود ترجع وتريكتيفي وكا غلطتي. دونك il faut faire attention بزاف في المعلومات اللي بغيت تحطي هنايا. هاد المعلومات اللي غادي نعمرو خصنا نتاكدوا منهم 100%. surtout le nom, le prénom, numéro de la carte nationale, ça marche, ou l'adresse mail. علاش؟ حيت le nom, le prénom هو باش تكون لا سيليكسيون ديالتي. numéro de la carte nationale كتدخل سيستم ميمكنش لشي واحد يهز لا كارت ناسيونال ديالك ويتسجل بها. ça marche يعني الا غلطتي فيها وغلطتي فيها يعني غتخرج لك حتى فورمولير غلطه. والايميل هو فاش غادي توصل لي لا كونفيرماسيون كوم كوا راه انا تسجلت. تمام. دونك انا غنحاول انني نعمر هاد المعلومات هادي ابخي غادي نشوفوا اشنو غادي يوقع، واش غادي يوصلنا هذاك الايميل او بيان نو. جيسبر بيان انا لانسكريبسيون تكمل كامله ان شاء الله.
دونك من بعد ما كنكملوا الانسكريبسيون ديالتنا كامله، دونك كنجيو لهنايا لهاد البلاصه ديال الكابتشا، كنكليكيو على جو نسوي با ان روبو. بارفوا تطلع لكم دي شوز اللي خصكم تحددوهم، واحد الصور كتحددوا هذوك السميه اللي عاطينكم في الصور اكسيتيرا، ومن بعد كنكليكيو على فاليدي تسخر الله نشوفوا شنو غادي يوقع. الوغ دونك هاد ليتيديون ها هي دابا تسجلات سا مارش، دونك راه دازت لانسكريبسيون ديالتها، دونك اوتوماتيكمون غادي نمشي نقلب البواط ميل ديالتها، غادي نشوف واش وصلني هذاك الايميل او بيان نو. دونك هذا هو النيميرو دانسكريبسيون ديالتها، غادي نخليه هنايا حتى نفيريفي واش وصل الايميل او بيان نو. دونك كيف ما لاحظتوا هو دابا الايميل وصل لهذيك ليتيديونت. Donc, l'email qui vous à la chèque, votre préinscription en ligne sur le site de candidature de Master Kata Kata, t'as numéro de candidature, quand je fais les informations, ça reste confidentiel, mais bon, après, tu as le candidat qui a créé, il me clique à corriger le formulaire à présent obligatoire le jour où tout est écrit, les paramètres de votre compte sont, et tu as le login, ou tu as le mot de passe. Ça marche. تعطيك لوغين ومود باس اللي من بعد غتستعملهم باش ترجع تحل الكونت ديالك. اول حاجه بعدا اول حاجه غادي ديرها هو هاد اللين، كليكي سور لو لين بو بور اكتيفي فوتر كونت، هي اول حاجه خصك دير. دونك غادي تمشي تكليكي على داك اللين، انا راه ميمكنش لينا هادي سيت اون كابتور. دونك نتوما راه غادي يكون عندكم ليميل، غتكليكيو على هذاك الايميل. ديجا راه جي دوموندي سيت ايتيديون انا غتكليك على هذاك الايميل، كليكات عليه اكتيفات لو كونت. دونك الا مشينا مثلا قلبنا البلاصه اللي كنديكت لكم ديال البلاصه اللي كنفيريفي بها لا كانديداتور، غنلقى بلي الكانديداتور اللي فيريفي. دونك كنكون تحت منها غتكون مكتوبه وي سا مارش. دونك كتكليكي على داك اللين، عاد من بعد كترجع البلاتفورم في منين سجلتي وتمشي لبلاصه كونت وتدخل المعلومات اللي هما عطاوك هنايا. دونك انا غادي نمشي ديريكتومون باش نعاود ثاني نسجل هاد المعلومات وندخل نكمل الفيريفيكاسيون ديال الكونت ديالي. دونك انا كنرجعوا لهاد البلاصه هادي سا مارش، كنرجعوا للبلاتفورم ديالتنا، كنمشيو للكونت، كندخل وكنمشي كندخل هذوك المعلومات اللي عطاوني او نيفو ديال سكون ابل الايميل ديالي. دونك نحاول ندخل المعلومات بشويه علينا، المود باس اكسيتيرا. حاولوا ما ديروش كوبي كولي هذاك المود باس، لانه باغفوا كديروا كوبي كولي كتهزوا حتى داك الاسباس اللي كاين قبل. دونك راه كيخلق لكم واحد المشكل كبير ما كتردوش ليه البال. داكشي تيقول لك لا بريبار ديرهم باش دوز ليا. فوالا ها هو نفس المشكل، تيوقع هذا المشكل بزاف. ما عرفتش مناش هذا المشكل اللي وقع، واش بروبليم عندهم او بيان كوا. غنحاول اون اوتر فوا. دونك غادي نحاول فوالا. وي تيبقى نفس البروبليم، تيبقى لك هاد البروبليم. جو بونس كو هذا الا ما خفتش نكذب غادي يكون بروبليم ديال انك فاتح من جوج ديال البلايص. المهم حاولوا انكم تفتحوا بلاصه واحده ودخلوا تصاوبوا المعلومات ديالكم. دونك انايا باش ما نقطعش هاد لا فيديو هادي ما غنخدمش على هذا، غنخدم على ديالي لانه ديالي سا مارش. غادي ندخلوا غنوريكم كيفاش غادي تكملوا لي زانسكريبسيون ديالكم. دونك من بعد ما تدخلوا المود باس واللوغين ديالكم تعطيكم هاد الباج هادي، فوالا تعطيكم معلومات ديالكم اكسيتيرا. دونك اوتوماتيكمون كتمشي كدير كونسولتي الفورمولار ولا كوريجي الفورمولار بلوتو. كدير كوريجي الفورمولار سا مارش، كتدخل باش تكوريجي الفورمولار ديالك. دونك باش تكونوا واضحين، هاد لابارتي هادي اللي هنايا قدامنا، هاد الاولى هادي اللي انا تندور عليها دابا لا سوري، هاد لابارتي هادي راه ريكتيفيابل، ما يمكنلكش انك تصحى، ما كتصححش كاريمون سا مارش. يعني هاد البلاصه هادي الا فتي غلطتي فيها دونك راه غيوقع لك ان بتي بروبليم او نيفو ديال لانسكريبسيون ديالك. من بعد كتدخل المعلومات ديالك، شي معلومات عاليين، المعلومات ديال اني طونسيون ديال الباكالوريا، المونسيون ديال الباكالوريا ديالك،
لو كود ناسيونال ديالك، لاني ديال البروميير انسكريبسيون في اس 1 متى تسجلتي في الاس 1، لاني فاش جيتي لا ليسونس ديالك، سبيسياليتي ديال ليسونس كتشوف واش الايكونومي ولا جيستيون. سا مارش هنا راه دايرين ليك لي شوا. التيب ديال لا ليسونس واش بروفيسيونيل ولا فوندامونتال، كدير لوبسيون ديال لا ليسونس شنو الاسم ديال الدبلوم اللي خديتي، المونسيون ديالتو، الفاكولتي فين خديتيه ولا فيل ديتابليسمون ديالو. سا مارش. ومن بعد كتجي كتعمر زانفورماسيون كونسيرنون لا نوت، المود دو فاليداسيون، لاني دو فاليداسيون، نومبر دانسكريبسيون اكسيتيرا. لا نوت تحت لا نوت اللي عندك في السيمستر، شحال عندك في السيمستر ديالك. مود فاليداسيون واش فاليديتيه فال ولا في بي سي ولا شنو عندك تما. دونك الا كانت شي حاجه بكومبونساسيون كدير في بي سي، او موان موديول في كومبونساسيون كدير في بي سي. لاني دو فاليداسيون يعني امتى تفاليد على السيمستر كامل، يعني فاش تعطاوك الرولفي دو نوت بانه فاليدي دايز صافي ما كاينش فيه اشكال. نومبر دانسكريبسيون شحال من مره عاودتي هذاك السيمستر باش فاليدا زعما، و نومبر دو فاليدي باغ راتراباج بور سو سيمستر، يعني شحال من حاجه فاليدا في راتراباج. هاد اللعبه ديال فاليدي باغ راتراباج دهزو داكشي اللي عندكم في رولفي دو نوت. الا هما كاتبين لك في رولفي دو نوت والو ديرها عاديه، ولكن الا كاتبين لك فاليدي او راتراباج كتب فاليدي او راتراباج، لان هذاك الرولفي دو راه كيمشي معاك حتى اللغه. سا مارش. ومن بعد هذاك كاين لي شوا ديالكم، كاين لي 3 شوا اللي كتختاروا، يعني بلاصه ديال لي 3 شوا اللي كديروا. من بعد كدير تاني جو سوي با ان روبو، كتفاليدي اللعيبه ديالك اكسيتيرا، وهكا كتكون كملتي لانسكريبسيون ديالك كامله وساليتي معها وخدمتي كلشي. من بعد كتمشي كتفيريفي لا كانديداتور ديالك كيف ما قلت لكم. كترجع من هنايا كتمشي لفيريفي ليطا دو فوتر كانديداتور وكتقلب على سميتك. الا كنتي خدام بيسي راه كدير كونترول اف وكدير السميه ديالك. سا مارش. كنتي خدام بالتليفون كتبقى كتقلب النيميرو دو كانديداتور اللي عندك، كتبقى تقلب على النيميرو دو كانديداتور وكتشوف واش مثلا سميتك قدامها بجوجها وي وي ولا وي نو اكسيتيرا اكسيتيرا. سا مارش. دونك جيسبر بيان هذا الفيديو يكون فاتكم مزيان على لانسكريبسيون. دونك من هنا لقاء اخر ولا شي معلومه اخرى ما كرهتش انكم تخلوا عليه في لي كومونتير باش نقدر هكا نعاونكم. دونك من هنا لتما غادي نقول لكم السلام عليكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.